السلام عليكم. معكم خديجه. الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي وعجبكم المحتوى اللي كنقدم فما تنساوش تشتركوا في القناه وديروا لي لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. هاد القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم قصه واقعيه وكتحتوي على واحد العبارات اللي قاسها، فاللي حدا شي وليدات صغار يحاول ينوضهم ما يخليهمش حداه باش يتصنت لهذا الفيديو على خاطرهم. كلنا كنشوفوا في الافلام الناس اللي كيسافروا بالاوتوستوب، بالخصوص في الامريكان كيخرجوا للطريق وكيسافروا من ولايه لولايه، كيوقفوا اي ترونسبور في الطريق ديالهم وكيركبوا معاه. ما كيعرفوا هذا السيد واش مجرم ولا كيتعاطى المخدرات ولا منحرف جنسيا، هما زهرهم. المهم اجي ونعاود لكم واحد القصه واقعيه ديال هذا المجرم اللي استغل بزاف ديال البنات اللي كيديروا اوتوستوب في الطريق. في عام 1990 كانت واحد البنت اللي سميتها ريجينا كالواتر، في عمرها 14 عام. هاد البنت كانت زوينه بزاف وذكيه، ولكن كانت كتعاني من مشاكل عائليه كبيره. باها وامها كانوا مطلقين، واختها كان ماتت منتحره، اما خوها الكبير كان ديما عنده مشاكل مع البوليس، كل نهار شادينو. فاش طلقوا والديها مشات وعاشت مع باها، جلست معاه شي اعوام، ومن بعد رجعت وسكنت مع امها عاوتاني. تماك فين تعرفات على واحد الولد سميتو ريكي. هاد ريكي كان في عمره 18 عام وكان جارهم، حتى هو كان عنده نفس المشاكل مع الاسره ديالو. تلاقاو بجوج تقريبا عندهم نفس الظروف، بدا كل واحد كيشكي على مشاكله مع الاخر ودغيا تقربوا من بعضياتهم. ومن بعد بيومين من داك التعارف قرروا باش يهربوا بجوج ويمشيو يعيشوا في المكسيك. وانت جلسي 4 سنين وهو تيهضر معاك وكل مره يقول لك غدا غادي نجي نخطبك. المهم غير كنضحكوا صافي. بصح داكشي اللي داروا، خرجوا من ديورهم وهما ما عندهم حتى ريال، وحنت ما عندهمش الفلوس يعني ما عندهمش الطريقه باش غيوصلوا للمكسيك من غير انهم يديروا اوتوستوب. داكشي علاش خرجوا للطريق وبداو كيشيروا الطوموبيلات. واول واحد غيوقف ليهم كان كاميون، ركبوا معاه، ومن داك النهار اللي خرجوا فيه وركبوا مع داك مول الكاميون تقطعت اخبارهم. العائله ديال ريجينا تخلعوا، حنتي بنتهم شحال من نهار وهي غابره، كيقلبوا عليها وما لقاوهاش، ما كاين حتى اخبار عليها. من بعد ما دازت شي ايامات غادي تبقى تجيهم شي مكالمات هاتفيه غريبه من واحد الشخص مجهول، كيف ما وصفوه عائلتها بان الصوت ديالو كان كيخلع وكيقول بان ريجينا كاينه عنده، وبانه بدل ليها الشكل ديالها وقطع لها حتى شعرها. العائله ديال ريجينا مده وهما تيتواصلوا بهذه المكالمه. بطبيعه الحال خافوا بزاف وتخلعوا بزاف، غادي يمشيو نيشان عند البوليس وغادي يعاودوا لهم هذا الشيء اللي وقع لهم. ولكن واخا هكاك البوليس ما قدروش يعرفوا منين جايه هذه المكالمه، حيت كتجيهم غير من تليفونات عموميه اللي كيكونوا في الشارع ومن بزاف ديال المدن، ماشي غير من مدينه وحده. داك الشيء علاش كان صعيب باش يتعرفوا على داك اللي كيتصل بهم ولا يحددوا المكان ديالو. ومن بعد مده ديال اشهر على الاختفاء ديالها لقاو البوليس واحد الجثه مجهوله كاينه في واحد الفيرما ديال الخيل اللي كانت مهجوره. هاد الفيرما جات في واحد البلاصه على الطريق، ومني داروا البوليس التحقيق ديالهم عرفوا بلا الجثه ديال شي بنت قتلات بشي اسابيع. هاد البنت كانت تعرضات للاغتصاب والتعذيب قبل ما توفى او قبل ما تموت او قبل ما تقتل. لقاوها مسكينه عريانه وشعرها مقطع بحال دوك البنيتات الصغارات، وكان السبب باش ماتت واحد السلك لقاوه داير على العنق ديالها 16 مره. والبنت دازت عليها ابشع طرق التعذيب. وبكثره البحث في السجلات ديال المفقودين اخيرا تعرفوا على ديك الجثه، وكانت بطبيعه الحال ديال ريجينا، هذيك البنت الزويونه والذكيه اللي خرجت من دارهم وما رجعتش ليها مره اخرى. البوليس في الاول غادي يشكوا في ريكي اللي مشات معاه، ولكن المعارف ديالو وصحابو قالوا لهم بان ريكي ماشي من داك النوع العنيف، يعني مستحيل يدير هذا الشيء. وبلا الطريقه اللي تقتلات بها ريجينا ما كانتش ديال شي واحد اللي كيقتل اول مره، كانت طريقه باش تقتلات ديال شخص اللي مولف تيقتل، يعني قتل شحال من روح، داك الشيء ديال المحترفين. وفوق من هذا الشيء كامل ريكي اصلا حتى هو كان مختفي، والبوليس ما لقاو عليه حتى شي اثر، واخا التحريات ديالهم كلها وصلوا لطريق مسدوده.
وهاد القضيه ولات بحال بزاف ديال القضايا اللي تقيدات ضد مجهول، حيت البوليس كيلقاو بزاف ديال الجثث مليوحين في بلايص مختلفه وما كيعرفوش شكون اللي قتلهم. حتى هذه كان قالوا غتكون وحده من بحال هاد القضايا اللي دازت، ولكن اللي ما كانوش عارفينه البوليس بلا راس الخيط اللي غادي يوصلهم لهاد المجرم كاين اصلا في الدين صحابهم، ولكن في ولايه واحده اخرى. كيفاش زعما؟ انا غادي نقول لكم كيفاش. في 1 ابريل 1990 مع الفجر بالضبط كان واحد البوليسي سميتو ميلر خارج في واحد المهمه روتينيه، كان غادي بالطوموبيل ديالو للخدمه خارج من المدينه في ولايه اريزونا بالضبط. كانت الشمس ديك الساعات باقا ما طلعت، كان غادي في الطريق شويه كيبان ليه واحد الضوء من جهه الدار من الجهه ديالو. وقف ميلر بالطوموبيل ديالو وهبط منها وبان ليه واحد الكاميو واقف في جنب الطريق. داك الكاميو كان من النوع الكبير، دوك الرموكات الكبار اللي كيكون فيه واحد البيت خاص ديال الشيفور فين كيرتاح الشيفور وفين كينعس. حبس البوليسي داك الشيفور، حبس البوليسي باش يشوف علاش واقف داك الشيفور تماك. مني وصل الميلر للكاميو ما لقاش الشيفور، كان الباب ديال الكاميو مفتوح. قال لي يمكن غيكون غير وقف عيا وبغى يرتاح ورجع يتكا شويه في الشومبر ديالو. هادشي اللي جا في بال البوليسي. طلع ميلر الكاميو بان ليه واحد ليزار كيفرق ما بين الكرسي ديال الشيفور الاخر ديال البيت فين كينعس الشيفور. ديك اللحظه ميلر كحز ليزار بيديه باش يشوف اشنو واقع لداخل. تصدم بواحد المراه قدامه اللي عريانه ومكتفه بالسناسل وفمها دايرين فيه واحد اللجام ديال الجلد بحال داك اللجام اللي كيديروا الخيل في فمهم، غير هذا كان ديال الجلد. وكان داك المنظر صدمه بالنسبه لميلر. المراه كانت كتحاول تغوت ولكن ما كانش كيتسمع الصوت ديالها، وكانت كتحاول تحرك باش تلفت الانتباه ديال ميلر. شويه بدا كيشوف واحد الظل جاي من جهته، بان ليه داك الشخص طويل وضعيف بحال شي شبح. هذيك الدوره اللي غادي يدور ميلر لقاه الشيفور ديال الكاميو. الشيفور مني شاف البوليسي بحال تزعزع، قال ليه بهذه الطريقه الشاف راه كلشي هو هذاك، ما كاين حتى شي حاجه. ما سحبليش البوليسي بلا راه شاف المراه اللي لداخل. هاد ميلر كيقول عمري ما نشوف ديك اللحظه اللي شفت فيها هذاك الشيفور. كان سميتو روبير، كان في وجهه باين الخبث وكاين باين فيه الشر. كيقول اصلا الا شفتو في الطريق واخا بلا حتى شي حاجه كون حبست وغادي نشك فيه من كثرت ما باين فيه في وجهه الشر. خرج ميلر السلاح ديالو دغيا ووجهه مباشره لروبير، قال ليه وقف في بلاصتك وطلب منه يتكا في الارض وما يتحركش ولا غادي تيري فيه. هنا الشيفور تخلع ودار داكشي اللي قال ليه البوليسي. ديك الساعه عيط للبوليس، جاو صحابو وطلب منهم الدعم، ومباشره مشى للبلاصه اللي كانت فيها المراه مربوطه وكانت مسكينه منهاره. غير حيد لي هذاك الجام اللي كان داير ليها في فمها وهي تبدا كتغوت بواحد الطريقه هستيريا. كانت كتقول ليه عافاك نقدني، عافاك عتقني، ما تخلينيش هنايا حيت هذا راه غادي يذبحني. ديك الساعات وصل الدعم ديال البوليس، شدوا المراه داوها للطبيب، وداك المختل ديال الشيفور داوه للكوميساريه باش يحققوا معاه. من بعد ساعه تقريبا وصلوا المحققين باش يقلبوا الكاميو وتصدموا بداك الشيء اللي لقاو فيه. كان الكاميو عامر بالسناسل وبالمينوط وبالسماطي وبالسلاح بداك الصوت اللي كيروضوا به الخيل من غير العصا ديال الضوء والكمامات وليباري الفنيتات العاب لقاو. هذا ما بقاش كامي ولا فيه داك الزرت، وكان باين بلا دوك الادوات كلهم فايتين تستعملوا اكثر من مره، ما كانوش جداد. يعني فايت
فايت ضرب بهم الناس ومعذب بهم الناس. والمراه اللي كانت مربوطه في داك الكاميو كانت سميتها ليزابيتل. قالت لهم مني كانت تلاقات بهذا الشيفور في واحد الستاسيون اللي كانوا كيريحوا فيه دوك الشوافر، مني كيعياو كيدوزوا لداك الستاسيون كيشربوا قهوه ولا كياكلوا عاد كيكملوا الطريق ديالهم. تماك تلاقات به. قالت من بعد مني هضرت معاه شويه طلبت منه يوصلني معاه وركبت معاه. حنت اصلا انا كنت مولفه كنركب بديك الطريقه، يعني ديما انا كنركب مع الشوافر ولا كندير اوتوستوب وكنمشي للبلاصه اللي بغيت. واخر حاجه كنعقل عليها في ديك الليله بلا داك الشيفور عطاني واحد الكاس ديال القهوه. من بعد ما شربت ديك القهوه نعست، ما كلتش، عقلت على راسي. ومني فقت براسي لقيت راسي عريانه ومربوطه بالسناسل. ومن ديك الساعات بدات رحله العذاب مع هذا السيد. كان منحارف، كان كيحط لها الجام على فمها وكيمارس عليها شي حوايج بطريقه متوحشه. شوفوا هذا الحيوان شنو كيدير، لدرجه بانه كان يضربها بواحد الصمته وكيجيب دوك الفنيتات ودوك اللي باري وكيديرهم في الجسم ديالها. وكل مره كيفاش كان كيعلقها، مره يعلقها من رجليها، مره يعلقها من يديها. هو شنو قال ليه راسو. بعض المرات كان كيجيب لها شي كسوه ديال السهره وشي صنداله عاليه وتيقول ليها لبسيهم. من بعد ما كتلبسهم مسكينه تيقطع ديك الكسوه عليها بواحد الطريقه متوحشه وكيستعمل عليها جميع انواع الاغتصاب. كان كيفتخر، تيقول لها وتفتخر قدامها بلا هادشي كله اللي كيدير راه دارو. كيقولها بوجهه احمر راني درتهم في بزاف ديال النساء وبزاف ديال البنات. 15 عام في حياته هو تيعذب العيالات ويعذب البنات بهذه الطريقه. خلينا نتعرفوا على ماضي روبير. تزاد في واحد البلاد صغيره في عام 1948. عاش اول اعوام من حياته مع الام ديالو، حنتي الاب ديالو كان ديما مسافر. هاد روبرت كان واحد الوليد متميز مني كان صغير، كان ديما في المدرسه كيشارك في الانشطه، كان كيلعب كره القدم، كان كيلعب المصارعه، وكان حتى انه كيشارك في مسابقات موسيقيه. كان عنده بزاف ديال الصحاب. كان الطفوله ديالو قليل في كتلقى عند السفاحين. انت اغلبيه ديال المجرمين كتكون الطفوله ديالهم صعيبه، ولكن هذا السفاح كان متميز وكان متفوق وحتى صحابه كانوا كيبغيوه. يعني كان عايش واحد العيشه نقيه، ولكن كانت عنده واحد النقطه كحله في حياته هي اللي اثرت عليه في المراهقه ديالو. وخبى هذا الموضوع ما عمره قالها لشي واحد. كان في سن المراهقه رجع الاب ديالو باش يعيش معاهم في الدار، حيت كما قلت لكم الاب ديالو كان ديما مسافر. وفي ديك الوقيته الاب ديالو حاول يتحرش بيه شحال من مره، وصل به الحال بانه تعدى عليه جنسيا. هادشي اللي قال روبرت شخصيا. كانت هذه هي النقطه الكحله اللي كانت في حياته. ولكن اشنو اللي تثبت بان باه تعدى عليه جنسيا؟ يمكن روبرت هنا كيكذب. لا، ما كانش كيكذب عليه. الاب ديال روبرت كان السجل ديالو عامر بالتحرش الجنسي للاطفال. في عام 1966 شدوه البوليس بالتهمه ديال الاعتداء على بنت في عمرها عندها 12 عام. هذا بين روبرت. من بعد واحد المده قصيره غادي ينتحر. لا دنيا لا اخره، ما علينا. نرجعوا لروبرت. من ورا ما تعدى عليه باه، روبرت شارك من وراها في بزاف ديال الاعمال الاجراميه. كانوا شدوه البوليس فاش كان كيقرا في الثانويه 2 مرات. الاولى كانت بسبب الصديقه ديالو والثانيه كان بسبب واحد المدابزه. من بعد ما كمل الثانويه طوع باش يخدم في البحريه العسكريه، ولكن دغيا جراو عليه بواحد الطريقه ما كتشرفش، حيت فايت حصلوه كيسرق. من بعد
رجع للجامعه باش يكمل قرايته، ولكن ما قدرش يكمل فيها وخرج عاوتاني من الجامعه. من بعد دفع للبوليس، وبطبيعه الحال رفضوه حيت عنده سوابق، وفي الاخر رجع للبلاصه اللي تزاد فيها، تماك تزوج وتزاد عنده واحد الوليد، ولكن ما نجحش حتى في الزواج ديالو. المشكله ماشي تزوج مره واحده ولا جوج، تزوج ثلاثه المرات، هو تيتزوج وتيطلق. وفي السبعينات من بعد ما فشل في هذا الشيء كامل، اخيرا خدم شيفور ديال الكاميون، وهي الخدمه الوحيده اللي قدر يطول فيها. مراته الاخرى كانت سميتها ديبرا دافيد، قالت بلا تعرفات على روبرت في واحد البار في 1983، وكان لابس لبسه ديال الطيار. هاد الحمقى ديال مرتو شافتو وعجبها، كان مهلي في راسو، لابس مزيان، لابس لبسه ديال الطيار، وكان كيعرف يتعامل مع النساء، وعنده اللباقه في الهضره. واخا ديبرا كانت مجوجه وعندها الولاد، ولكن كان عندها مشاكل مع الزوج ديالها. دغيا تعلقات بروبير وولات كتبغي الطيار، طورت العلاقه بيناتهم. واخا من بعد صارحها وقال لها بلا راه كيسوق كاميون ماشي طيار، هي الصراحه نفس الخدمه، غير واحد كيسوق في السماء وواحد كيسوق في الارض. المهم ما عليناش. المهم واخا صارحه بقات مكمله معاه العلاقه، حنتي سمحات صافي، حنتي سمحات في راجلها وفي ولادها. كتقول في الاول علاقتها معاه بلا لاحظت بلا التصرفات ديالو ما كانش طبيعيه، كانت غريبه، ولكن واخا هكاك ما تسوقاتش في الاول، حتى وصل بها الحال لدرجه انها ما قدراتش مازال تصبر عليه. كتقول واحد المره من بزاف ديال المرات كانوا غاديين في الطوموبيل باش يسهروا، كانت جالسه في الكرسي اللي حداه، واحد اللحظه خرج المينوط من جيبو ودارهم لها في يديها، يعني ربط لها يديها، وقالت بلا استغربات من هاد التصرفات وتعصبات عليه. ومني شافت بلا طلع لها الدم وتعصبات، بقات يقول لها راه غير تنضحك معاك. عارفين ديك القضيه اللي كيكون شي واحد كيضغط عليك بشي حاجه ولا كيهضر معاك من نيته وكيدير معاك شي حاجه من نيته، ومني كيحس بك بلا تعصبتي تيقلبها عليك ضحك، تيقول لك راه كنضحك معاك. وكتقول عاوتاني بلا واحد المره بدا كيطلب منها وكيضغط عليها باش تمشي معاه للانديه ديال التعري، وما كانتش كتبغي، كتقول لي مستحيل، اشنو غنمشي ندير تماك. قالت مني بدا كيتحايل عليها بالهضره وكيجيب لها بعض المرات الكادوات حتى قنعها باش تمشي معاه، وتما قدام عينيها مارس الجنس مع بنات اخرين وهي كتشوف. ومن طبيعه الحال تحرجات وتعصبات منه بزاف، وكتقول مني تزوجات به في عام 1987، من وراها بدات المشاكل معاهم وغدا وكتزاد. وكان تعصب على روبرت واحد المره مني سمعها هضرات مع راجلها الاول، ديك الساعات شدها وضربها وتكرفس عليها بزاف بحال شي وحش. وكان هذا اخر نهار بيناتهم، حنتي النهار الثاني كانت هزات حوايجها وهربات من عنده وما عاوداتش رجعت مازال. هذا الشيء وقع قبل ما يشدوه البوليس بشهوره. خلونا دابا نرجعوا السيده اللي لقاو في الكاميو ديال روبرت. هاد ليزا ما كانتش هي الوحيد اللي ماشي هي الوحيده اللي ما قدرتش تهرب، كانت حتى وحده اخرى معاها حتى هي تعرضت لنفس المشكله وقدرت تهرب منه قبل شي شهرين تقريبا ولا 3 شهور باش خطف ليزا. يعني غير كيسالي من وحده كيخطف الثانيه. هاد البنت كانت خايفه منه بزاف لدرجه انها ما مشاتش عند البوليس تعاود لهم اشنو دار ليها وديكلاري به، حتى عرفات راه شدوه البوليس وحبسوه. عاد عيطات ليهم وقالت بلا تعرفت على روبرت اول مره في واحد الستاسيون في كانوا كيرتاحوا صحاب الكاميونات. وهاد الستاسيون
كان في واحد المدينه بعيده خارجه من فين كيسكنوا، وبان كانت تقلب على اي واحد باش يوصلها لواحد المدينه اخرى، وروبير ما كانش غادي لديك المنطقه ولكن عرض عليها باش يوصلها نص طريق، ومن بعد تهبط وتقلب على شي واحد يكمل يوصلها عاوتاني. قالت بلا قبلات وركبات معاه. في الاول كانت حاسه معاه بالامان، كان كيهضر معاها بالاداب، كيتعامل معاها بالاداب، كيتعامل معاها مزيان، يعني هذا السيد طايق في راسو لدرجه بدا كيعطيها كاع نصائح. ومني وصل نص الليل كتقول ماشي بزاف باش نعسات، حتى كتفوق على الصوت ديال الكاميو وهو كيحبس، ما جات تحل عينيها وتوقد حتى لقاتو واقف على راسها. بقى كيشوف فيها بطريقه ماشي هي هذيك، كتقول حسيت بلا غادي يدير ليا شي حاجه. ديك اللحظه اللي حاولت ندفع ونهرب ولكن ما قدرتش، حنتي بالزربه ضربها وطيحها في الارض، ومن بعد هز السلاح وحطوا لها على راسها. تماك استسلمات، ما قدراتش تحرك ولا دير شي حاجه، حنتي الا ما سمعتش هضرته غادي يقتلها. جرها روبرت من شعرها حتى الاخر ديال البيت، وتماك تكرفس عليها بزاف، يعني شي حوايج خايبين مسكينه اللي شافت في حياتها ما عمرها شافتهم. وكان كيخليها الليل كامل مكرفصه وما تيخليهاش تمشي حتى للحمام، وحتى الماكله ما كيخليهاش تاكل، وخصها تطيعو في اي حاجه بغا يديرها عاد كيعطيها تاكل. يعني ديري اللي بغيت، نخليك عايشه ونخليك تاكلي، ما ديريش ما كايناش الماكله. قطع عليها شعرها حتى هي دار لها بحال شي بنت صغيره. كان كيلبسها كسوه ديال السهرات وكيخليها دير الماكياج ويهجم عليها بحال شي وحش، كيقطع عليها حوايجها كلهم، وتماك تيتكرفس عليها وتيخنقها. نفس داكشي اللي كيدير مع اي بنت، داكشي اللي كيدير كيبين بلا هذا الشخص مريض نفسانيا، وفي شي حاجه في طفولته مأثر عليه، بحال كيتخيل راسو ملي كان صغير وداكشي اللي داز عليه مع الوالد ديالو وتيتخيلو في ديك الضحيه. داكشي علاش كيقطع عليهم شعرهم وكيقطع عليهم حوايجهم وكيدير لهم بحال الدراري الصغار، بحال كينطاق من راسو. ولكن كيفاش قدرت شانا تهرب من روبرت؟ داها روبرت لدارها في واحد المدينه اخرى، وكانت شي حاجه اللي غريبه منه. فاش كياخذ شي وحده من الضحايا ديالو كيديها للدار ديالها ما عمرو دارها، يعني يحس بها بلا ولات كطيعو وكتسمع الكلام ديالو. داكشي علاش داها لدارها، وكانت هي خايفه منه بزاف ما قدرتش تهرب. المهم فاش دخلوا للدار خلاها تدوش لاول مره من النهار اللي خطفها فيه حتى داها لدارها. منين دوشات وسالات عاوتاني تكرفس عليها، وفي النهار الثاني رجعها للكاميو، ولكن هاد المره ما ربطهاش مزيان، فبلا ما يعيق قدرت تفك راسها واستغلت الوقت اللي هبط فيها اللي قلب على شي حاجه مورا الكاميو، وهي تنقز وهربات، وبقات كتجري حتى حست بالامان عاد وقفات. هكذا قدرت تهرب منه. اللي قالت ليزا وشانا اكدوا الشكوك ديال البوليس بان راه قدام واحد المجرم اللي متمرس، مجرم قديم، بان هادشي اللي وقع لهاد البنات غيكون اللي وقع لبزاف ديال البنات على يدين روبرت، بان ما غاديش يكون غير غطاس بالضحايا ديالو. المحققين بداو كيفكروا بان روبرت يمكن قتل بزاف ديال البنات، ولكن كان ناقصهم دليل، كانوا باغيين يلقاو اي دليل. داكشي علاش مشاو للدار ديالو وقلبوها، لقاو نفس الحوايج اللي كانوا لقاو في الكاميرا، وزادوا تاكدوا من بعد ما لقاو دفتر الملاحظات فيه السميه ديال ريجينا والارقام ديال التليفون ديال باها وديال امها وديال جداتها، وفي الاخر ديال الصفحه كان مكتوب بان ريكي دابا راه ميت، وكان هذا دليل بان روبرت راه قتل ريكي اللي هو الصديق ديال ريجينا اللي كانت هربات هي وياه. هاد الدفتر ديال الملاحظات اللي لقاو كانوا فيه بزاف ديال السميات وبزاف ديال الارقام،
وبزاف ديال العبارات اللي كانت مكتوبه بنفس الطريقه، وكان هذا دليل بان روبير قاتل بزاف ديال الضحايا ومكرفس على بزاف ديال الضحايا في 15 عام اللي فات. يعني المده كامله اللي خدمها شيفور ديال الكاميون، ووحده من بين هاد الجرائم هي قتل باتري شيغول وراجلها حتى هو في عام 1990. يعني هاد جوج الناس كانوا تزوجوا في واحد المدينه وكانوا راجعين لبلادهم، وجا حطهم في روبرت باش يوصلهم. من وراها روبرت قتل راجلها ورمى الجثه ديالو في الطريق، اما المراه خلاها حيه واحد السيمانه ولا جوج كما العاده، تكرفس عليها كما العاده وعذبها كما العاده وتيرا فيها بالسلاح ورمى الجثه ديالها في الغابه. وبالصدفه لقاوها واحد الصياده فاش كانوا كيصيدوا وسط الغابه، وكانت الجثه تعفنات حندست عليها واحد المده طويله. المحققين هنايا غادي يلقاو صعوبه باش يتعرفوا على الجثه، خدات منهم واحد الوقت كبير. منين تبتوا على روبرت وهاد التهم كامله قدموه للمحاكمه، حكموا عليه في التسعينات بتهمات قتل ريجينا. وصل اتفاق مع النائب العام الا اعترف بالله راه هو اللي قتل هاد البنت راه ما غاديش يعدموه وغادي يحكموا عليه مؤبد. وداك الشيء اللي وقع، اعترف بالله قتلها وتسجن مؤبد. وفي عام 2012 حاكموه بقاتل باتريشيا وراجلها، وصل معاهم الاتفاق عاوتاني باش ما يتعدمش، وعاوتاني ما تحكمش عليه بالاعدام، ودابا مازال مشدود في الحبس بثلاثه ديال العقوبات ديال المؤبد. يعني ما غادي يخرج من الحبس غير لقبر نيشان. تيقولوا المحققين بالله عدد الضحايا اللي قتل روبير اكثر من داك العدد اللي تحاكم بحسابه. يعني راه كان كيتعدى وكيغتصب 3 حتى ل 4 البنات في الشهر، وكانوا كلشي بنات الليل اللي كيهزهم في طريقه او البنات اللي كانوا كيهربوا من ديورهم وكيديروا اوتوستوب. بخصوص في ديك الوقيته كانوا البوليس كانوا كيلقاو بزاف ديال الجثث مليوحين، قدروا بالله عدد الاشخاص اللي يمكن يكون روبير قتلهم كيفوتوا 50 شخص، ماشي غير 3، احتمال كبير يوصلوا لهاد 50. الصراحه هذا وحش ماشي انسان. ولكن في النظر ديالي اشنا هو السبب اللي سهل على روبير هما دوك البنات اللي كتكون عندهم مشاكل مع والديهم مع عائلتهم، كيكونوا خارجين من ديورهم، يعني هربانين من ديورهم يا بالعنف ديال الاباء ولا العنف ديال الام. بزاف ديال المشاكل اللي كيضغطوا على البنات ولا الولاد باش يخرجوا، بانهم يخرجوا من ديورهم. فروبرت كان كيستغل هذا الشيء، واللي كان كيستغل هاد البنات اللي كانوا عندهم مشاكل اللي خارجين من ديورهم وما غادي يسول فيهم حتى واحد او لا قليل اللي غيسول فيهم. فكان بغي ننصح الوالدين انهم يعرفوا يتعاملوا مع وليداتهم ومع بنياتهم في السن المراهقه وما يضغطوش عليهم بزاف، يحاولوا يكسبوهم ويتصاحبوا معاهم ويعرفوا شنو عندهم ولا المشكل اللي محيرهم، يحاولوا يتقربوا من وليداتهم ماشي يبعدوا عليهم ويخليوهم منهم للزنقه. راه الزنقه كاينين الدياب اللي كيستغلوا الظروف ديال الوليدات. نحاولوا نقربوا لوليداتنا ونحاولوا نفهموهم وما نخليوهمش يبغوا يخرجوا ولا يمشوا لشي بلاصه يهربوا فيها وينفرونا. حنتي الزنقه الا خرجوا الزنقه، حنتي الزنقه راه فيها عامره بالدياب اللي كينهبوا البنات اللي كيكون عندها المشاكل مع الوالد ديالهم ولا مع العائلات ديالهم. وحتى الدراري والبنات في فتره المراهقه كنبغي نقول لكم حاولوا تصبروا على والديكم وحاولوا تسمعوا منهم. راه واخا يغوتوا عليكم راه كيبغوكم وكيبغوا لكم الخير وما يبغوش اللي يأذيكم. راه من كثرة ما يخافوا عليكم راه كيدابزوا معاكم ولا كيخاصموا عليكم، راه في مصلحتكم، راه ماشي ما كيبغوكمش، راه بالعكس راه كيبغوكم. راه ما غادي يخاصم عليك غير اللي يبغيك، وما كاينش شي واحد اللي غيبغيك من غير والديك. ماشي الناس الزنقه، الناس اللي غراب راه ما عمرهم غيبغوا لك الخير، راه والديك اللي غيبغوا لك الخير. وفي الاخر وصلنا لنهايه القصه ديالنا،
وبطبيعه الحال الا عجباتكم القصه ديروا لي لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. تهلاو ليا في ريوسكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.